يلا الله يحفظك، بارك الله. احنا اليوم كل اللي قاعدين وعلى راسنا السيد، موضوع الدية والمس بالدية ما حد يقدر يتدلل، ليش؟ بواسطة اكو ايتام. هسه احنا القضاء والقدر بيه ثلاث خانات. الخانة الاولى الخانة المعمول بها من ايام ابائنا، اللي هي الخانة العرفية، اللي هي نظام المصالحة 12 ونص، ويصير بها باب توجيه وتقدير واحترام، تنشال المليونيه، ال 500، 3 ملايين، ويبقى الباقي. هذا اسمها المصالحة. هذا تخفف على السائل. اثنين، الخانة الثانية اللي هي خانه الخانة الشرعية، 5250 مثقال من الفضة بسعر يومها، بسعر يومها. ثلاثة، الله وصى صاحب العزة والجلالة، الثالثة العفو. العفو موجود، ما بينس، وانتم كرماء ان شاء الله. اليوم خيام عرب كرماء ان شاء الله. احنا اليوم انا بس اريد اوصل معلومة الاخوي يمكن ما وصلت له والديوان كله. هذا الحادث، انا اخوكم شيخ صفات حسان وذول اخوتي ابو حسان نجف وعمامي. اللي صار، ما صار الحادث، هذا رجل لا من النوع اللي يحتسي خمر، رجل خايف الله. لا لا، مو للتبرير، بس لازم الديوان يسمع. رجل خايف الله وعايش فينا بعرق جميل. الله عز وجل وفقه، عنده سيارة، اشترى سيارة مطلوب عليها دفتر، هاي على ذيك السيارة طلع هاي السيارة. صعد المرحوم، الف رحمه على روح الخيقاني، رجل يريد يوصل لاهله، خذ الخانة القدام، صار هذا الحادث، صار الحادث قدامه. الناس تسولف، الناس تسولف بالحادث، الحسان مكسر، رجلين مقطعات مكسرة، يسحب سحب، والخيقاني وين؟ الخيقاني بالسيارة، والباب ما شال، انتزع الخيقاني من مكانه على مود ظل يجر بيه، ما حد يعاونه، والناس تشهد لان نار اكو راح تدور. ظل يجر بيه، وين وصله؟ وصله على الرصيف بعيد عن السيارة وبحده. بعد حين قبت السيارة، السيارة شنو بيها؟ ويقول لك اذا ردت تسولف حضر شاهدك ودليلك وياك. الدليل الشاهد ابو 90 ورقة ويانا جاي، ابو الامانات جايبهن 90 ورقة، قبل وين؟ قبل بالسيارة. هذا واحد. اثنين، اكو سلفه بين السواق قايلين له وصلهن امانه، يوصلهن بدون شيء، يوصلهن امانه، احترقن بالسيارة. زين، وباقي الامور سعى في المهم طلع بالسلامة هو والخيقاني. بعد حين الخيقاني الله صاحب عزه وجلاله خذ امانته، وهذا الرجل هسه حاليا بعيد ومكسر رجلين منتهية وحوضه مكسور. احنا شو نقول؟ القضاء والقدر يا شيخنا الجليل، يا اخوتنا، يا كلكم كلكم احنا عرب وكلها سواق. احنا اليوم نقول الله الله بالمعروف ولا تقصروا ويا هاي العرب، وجزاكم الله خير الجزاء.